من الحوايج اللي كثير الاعجاب ديالي انا في الحكومة اللي كاينه دابا هي السي وهبي وزير العدل. خدام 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 من نيتو، ماشي غير من نيتو، من ريتو. سمعوا شنو السيد فين كيوجد لينا، سمعوا. انا اعتقد بان 30% ديال الملفات اللي كترج في المحاكم اللي تجاوزت 5 سنوات وهي جالسة في المحاكم، مشكلتها المصيبة الكبرى هو التبليغ. oui effectivement، التبليغ هو اكبر مصيبة ضربنا ضرب البلاد، كبار من الجفاف، كبار من البطاله، كبار من الصحه، كبار من المشاكل، كبار من العيد اللي جاي، كبار التبليغ. التبليغ سهل. درنا واحد المسطره جريئة شيئا ما، وهو قلنا الشخص نبلغه بالعنوان الذي نملكه، لقيناه تبارك الله، ما لقيناهش. لقيناش. نسيتي شنو قلتينا في الاول؟ انا اللون ديال التقاشر ديال المغاربة كتعرفوه، عاد ما تلقاش، لا تلقى انت خدام خدام الله يعطيك الصحة. غادي درنا واحد المكتب في المحاكم الاستئناف ديالنا في الرباط باش نشوفوا، سميناه مكتب المعطيات الرقمية، ياك المعطيات البيانات الرقمية، مكتب البيانات الرقمية. عرفتي اش فكراتني هاد اللعيبة؟ digital، كلشي دخلوا ابطال digital في هادشي. مشينا بعيد وزير العدل، ربطناه بوزارة النقل، ربطناه بالمحافظة بواسطة الانترنت، دابا الان كنربطوه بالامن الوطني، وغادي نربطوه بكلشي الوزارات باش الا رباط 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 تصيب ما تطلق، ربطوه مزيان، عندكم تطلقوه، ربطوه، واحد هو اللي ربط، ربط اخويا ربط. الان كنتفاوضوا مع بنك المغرب اللي كنتسنى فيها من الصباح، كيتفاوضوا مع بنك المغرب، الحمد لله، اللهم لك الحمد. حسوا بالمواطن، عرفوا حتى واحد عنده شي عيد هذا وغيربطوه مع البنك المغرب وغيعطيونا قرض نعيدو به. اخيرا جات الحكومة اللي حسات بالمواطن المغربي. بين قوسين كتفاوضوا مع البنك المغرب لان طرح لنا مشكل في مدونة الاسرة. تيجي الراجل تيقول لك انا ما عندي والو، ما كنملك والو في النفقة. دابا يقول لي بغى، حنا غادي ندخلوا لكل شيء باش نعرفوا شنو عنده. دابا هاد قرارات جريئة، وربط هنا وربط هنا وربط هنا باش اللي ما مخلصش النفقات دخلوا ليه الكونت ديالو تحيدوا عليه. هذا شي كامل على قبل ال compte ديال اللي ما مخلصش النفقة. لا حول ولا قوة الا بالله. ويلي ويلي نبط سناني، الله نصاوبهم ولا اش غندير ولا مهمتي. السيد وزير العدل المحترم، ومين غديروا هادشي كامل وتربطوا باش تدخلوا بنك المغرب؟ دخلوا لنا هاد الحسابات ديال الناس اللي عندهم اموال طائلة مزيانه، دخلتوا لهادو ديال النفقة الصغيورين، دخلونا للكبار، ها دخلونا les comptes ديال الناس اللي كيهربوا الفلوس لسويسرا، دخلونا الناس اللي عندهم الثروات نعرفوا من اين لك هذا، وتا كان شي محاسبه ولا شي حاجة بحال دوك الفلوس اللي ضربهم السي اوزين في داكشي ديال الكراطه، سيدي ما نحاسبوش حنا، ندخلوا ليه ال compte ديالو مباشرة وناخذوا الفلوس اللي خاصنا. داكشي اللي كان وقع مع خنوش نهار كنهضروا على شي 7 المليار و 17 سميتو، ندخلوا ال compte ديالو نيشان وناخذوها. هادشي ما كرهناش ديروه، ربطوه يا ربطوه كلشي، ما تربطوا حتى شي حاجة. هادشي كنشوفوكم خدامين كنقولوا هادو صافي النفقة. ويلي حي.